لي زاميغوس كي دايرين؟ كاملين بخير ومرحبا بكم اليوم كما كتشوفوا فلوق جديد. صافي سوبر لونطون ماي جاد. مي اليوم مع اش غنديرو؟ On va aller visiter des apparts. نمشيو نشوفو اون فا فيزيتي كيلكو زابارت فاش صراحه بغينا نبدلو هاد البلاصه هادي فين ساكنين هاد الدار فين ساكنين. هذا chez les petites ou on va on recherche plus grand. وي دوكو اليوم عندنا دي فيزيت وقلنا علاش لا ما نبلوغيوش منا نوريوكم نيت كيفاش دايرين الديور ونهضروا لكم على الاثمنه وكلشي. ودوزو معنا النهار في رمضان كيفاش غادي ندوزو اي تو دونك المهم لي بتي توضيح صغير ما نعش ما ديال ما نعش انا قضيت نعاسي بور الناس ديال انستغرام راهم شافوها عرفوها. دوكو هادشي اللي كاين بس بون واحد التوضيح عاوتاني اخر غادي تقولوا واش نتوما ما عندكمش الكونفينمون اكسترا. حنا ما عندناش الكونفينمون هنايا سي با بحال المغرب. انا ما عندناش كونفينمون عندنا جور دو كونفينمون تري بارسيال ولكن الناس كيخرجوا اكسيتيرا بيان سور حنا هازين معنا لي غون ديالنا اي تو اي دوكو فوالا بيان سور فاش كنمشيو لاي بلاصه كناخذوا لي بريكوسيون ديالنا كنخليو لا ديستانس دو سيكوريتي. جو بونس كو في لي فيزيت لي زابارت معليش ندخلوا انا وياك قد بغا يدخل واحد بواحد يعني بحال غادي ندخل نتا فيزيتي جو بونس جو سباش كاملين دايرين هادشي مي جو بونس غندخل نتا فيزيتي الاول وعاد ابخي ندخل انا موراك جو بونس اي دون نو بعد ابخي اون ديبريف مع السيد برا دونك فوالا نتوما معنا. احنا وصلنا لابارت كان مول الدار كيتسنانا قدام صراحه لو كارتي غزال نشوف. Donc ça c'est un 4,5. D'accord, ok. Donc ça c'est le salon. Ouais, fait que la cuisine ici là on est. Ah, ça c'est la cuisine. Ça c'est la cuisine. Ok. Fait que ça va être la même chose hein. Vous voyez ça Oui. c'est le fond, vous Oui, visualisez. oui. La vaisselle, ça va être en L. Oui. Ici, ça c'est un caoutchouc avec tous les panneaux électriques. Ah d'accord, c'est top ça. Ça peut faire office de rangement. Oui, un peu de un débarras. Du coup tout est compris. Dans ce salon ici, on va faire un peu de grange en bois. Ah d'accord, ok. Probablement sur ce mur-là. Un revêtement. Un revêtement en bois. D'accord, ouais, ça va faire super Ah joli. ouais, ça va être plus chaleureux. Là. Ouais, ça va faire plus joli. Là il y a le balcon. Avec la vue, ça زوين. Ouais, c'est joli. Ça peut faire office de garde-robe d'entrée. Ouais. Puis là, il n'y a pas de. Salle de bain. C'est ça. La vaisselle sécheuse vient ici. Ah d'accord, ok. Ok. Ouais. Puis tu sais, vous voyez, bon, c'est. Oui, c'est exactement la même. Sensiblement la même finition. Ouais. مي اصلا de toute façon Update. زوين شفنا الصراحه Le premier. وريت شويه وريت. المهم زوين الصراحه. غادي نسيي غادي نتبعو اون فواتور باش نشوفو ان اوتر ابارت. هذا لا علاقه مع هذا اللي غادي تشوفو سي بلوس امريكان اللي غادي ليه دابا نديوكم معنا سا فا ايتر ان ستيل دو لوفت ان بو شويه المهم محلول كوزين امريكان صالون محلول اكسيتيرا دونك اون فا الي فوار سا. الكارتي زوين بزاف جي. المهم حنا دابا هو هذا السيد البروموتور ايموبيلي قدامنا غايدينا نشوفو ان اوتر ابارت جوست ا كوتي. كيما قلت لكم انا لو غرو كود كار سي لو بور لانستون سي لو كارتيي لابارت غزال فريمون زوين بزاف ولكن ناقصينو بزاف تاع الحوايج ناقصينو دي بتي تروك و بارابور او بري مازال خصنا نديرو واحد اون بيتيت ايتود لا لو بري و دو توت لي مانيير هادي سي لا توت بروميير فيزيت و مازال عندي اون غروس ليست دو فيزيت دابارت اللي مازال دابا حنايا مسركلين عاد ابخي اون فا نشوف. مي انا بعدا لو بوين فور سي لو كارتيي فهمتي غير افون من داكشي اللي حنا عايشين فيه دابا. اون ديغي حنا في لا كومباني سباسيو شو مخضره الدنيا لي بتيت ميزون كاينين ديك لي بتيت ميزون داكشي فهمتي يعني فريمون لا علاقه مع ديك البلاصه حنا فين ساكنين داكشي كله كتحس به
صغير ومضيق اصلا حنا ماشي غير جينا وبغينا نرحلوا ولا شي حاجه. مي اون سي سون الي 3 المشاكل من غير داك الي 3 كاين بزاف. العماره ما عجبناش، الكارتي ما عجبناش، كيتشفروا ليا لي كولي انايا من كيجي الفاكتور يحد ليا الكولي كيشفروا ليا الجيران. بغيف نوريكم شويه لو كارتي. فريمون gros coup de cœur ou familial بزاف لو كارتي، الناس خارجه اي تو لي بيتيت ميزون. C'est très joli les spots. Balcon, quartier, cuisine américaine ouverte sur le salon. Mais dis ça fait les spots et les voilà. Petite penderie de plat. Hammam. De la toilette. Je pense air climatisé, chauffage centralisé. Ok. Puis même chose pour D'accord. La chambre Lola. Oh. La partie avec la penderie. Quartier fin. Je me dis. La deuxième chambre. كبيرة la chambre parentale ولا du coup la chambre à 2 mètres. لا كاين بالكون في الصالون وفي لي بلاكار. صراحة كود كور على هاد لابارت هذا. هذه ان شاء الله تكون هي لا بياس ديالي يوتيوب. صراحه غزيوله، عجبني بزاف لو كارتي. شوفوا تري سامبا. بون سالينا لي فيزيت تاع اليوم. شوفوا مهدي في الموت ديال الناس. غادي ندوزو دابا غير نتقداو رابيدمون، ما غاديش نهبطو بجوج، غادي نهبط غير انا باسكو خاصني الخضره في الدار، حيتاش اليوم غادي نبدا. اليوم بديت هو بديتو صراحه البارح، ولكن بون اليوم لي اوفيسيالمون بديت on va dire le rééquilibrage alimentaire مع دكتور ريتا. je vous en ai parlé sur Instagram pour الناس اللي كيتبعوا. et du coup خاصني الفيجيتابلز في الدار تقداو ليا. كتاكلوش الخضره؟ كناكلش خضره بزاف. ديكو باش ندير ليا لا كناكلها ويلي ديما كندير ليا سلطه. اش كتقول انت؟ واش من سلطه فكرتيني؟ غناخد خاص وداكشي. اليوم غنصاوب نديرو اون سالاد، غندير ان فيلوتي د ليغوم. المهم ندير دي تريك سامبا. نطلع نتقدى الدجاج باسكو قالت لي خصك تاكلي لي بروتيين اشاك روبا، يعني مره الفطور خصني ضروري البروتيين. اوكي دونك فوالا غادي نمشيو نتقداو رابيدمون، بعد غادي ندخلو للدار والسي ميديا ديالنا غادي تبقاو معايا نتوما في الفلوغ. حتى البورا الفطور، حتى الفطور هو كيفيقنا الفطور. مي بون اليوم بعدا راه قضينا بلان دو شوز، راه درنا بلان فيزيت جالسين دابا كنديباتيو على اخر ابارت شفنا داك اللي فيه لي سبوت اي تو. هو الصراحه اللي عجبنا صراحه، انا بجوج عجبوني مون كور بالونس. مي خصنا نديرو واحد الله كبار. خصنا نديرو واحد الديبريف. كبار كنت في المغرب حسن من ديال المغرب. ايوا باسكو حنا الثلج ميدي والثلج، وهداك الثلج راه ما يخلي والو، ضروري الثلج كيخسر الطرقان. المهم انتم معنا، جيسبر فريمون كانت الفلوغ عجبكم باسكو سورتو كيفرحتوا حيت حطينا لكم هذا الفلوغ هذا. اذا صراحه حنا سا نوزا مونكي خرجنا شويه. انا قديت نعاسي غدا انا خدامه كي والو نديكم معايا الخدمه. احنا صايمين. ايوا المهم انتم معنا. انا جيت نتقدى بدا فرحت لقيت السوبر مارشي بون ليبر مارشي خاوي يا بيرسون. مهدي صيفطو يجيب لي الدواء الحساسيه من لا فارماسي وانا غادي نتقدى رابيدمون ونتلاقاو في الطوموبيل ونمشيو للدار. اي اوب وين الشومه درتي لي كو طلعتها صافي سوبر. حتى كنسالي قبل منك فري كاينه. تقديت تقديتي؟ خديت لك السيترون. لقيتي لي السيترون؟ يس. لقيتي لي السكر؟ يس. هذاك المعسله ما كاين حتى شي معسله من غير الشباكيه. ما بانت لكش كاين في الديبي راه لي الشباكيه اللي كاينه. دخلنا للدار
الله عرفتوا اليوم جو غزال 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 غزال. كنت كنتسنى افيك امباسيونس انا هو يسخن الحال باش نقدر نبقى نجي نجلس هنايا بعدا في البالكون ونخرج هكايا ويضربني الهواء باسكو فريمون هاد اليامات اللي دازو كان البرد الكز البرد. دونك فوالا اوني كونطون. دونك بون دابا دخلنا للدار اون ا ديزانفيكتي المقديار رتبناها هي تو. دابا جو في اتاكي انايا ما جورني مهدي مشى ينعس باسكو مازال ما ناش هو من البارح الى بحال دار نوي بلونش اون فيت. مازال هو ما قادش نعسو. انا الحمد لله جو مي سوي فورس انني نقاد نعاسي. اليوم سي لا بروميير جورني اللي فيها شويه بون قديت اون فادير نعسي. البارح جو مي سوي فورسي الي ولي مع 1 دو ماتان وانني نعس وقيلا من ديك 11:30 وفقت مع 8 الصباح باش هذيك مشينا درنا لا فيزيت. هادشي بزوين اون فيت الفياق بكري سي كو تو توت لا جورني بور فير بلان دو شوز. يعني دابا الي ميدي مشينا تقدينا وشرينا الدواء وقدينا دي تروك حنايا بيرسونيل ديالنا ودرنا 3 فيزيت و فريمون قدينا بلان دو شوز. سي سكي جينيال في الفياق بكري سكو تو لو طون دو فير بلان شوز. دابا انا خاصني نجمع شويه الدار ميناج داكشي راكم عارفين فريمون غابيد غير لاسبيراتور اي تو ونعيط للخدمه باسكو انا كيما قلت لكم راني جي كومونسي ا ترافايي. دابا اليوم جو ترافاي ا ديستانس غير باغ تليفون. غدا غادي نمشي ان شاء الله غنمشي عندهم للخدمه بوغ اون فورماسيون. دونك غدا غادي نخدم من 9 ل 1 و صافي. دونك توتالور خصني نجلس ندير واحد الميتينغ باغ تليفون. جو دو ابلي الخدمه باش نوريهم داكشي اللي بغيتهم يديروا. من بعد غادي نخدم على ان اوتر بروجي. هذا سي ان تريك اون فيت اللي جو زون اي بارلي في انستغرام. قلت لكم راني جو بريبار ان بروجي بيرسونيل اللي ان شاء الله سافا يدو لوغ واللي دام عليه انا وميدي. سي كيك شوز كي المهم حتى يوجد ان شاء الله نضل لكم عليه. مي فوالا دابا فريمون سي لو بولو ما بين الخدمه وما بين البروجي ديالي وما بين يوتيوب باسكو جي دو مونتاج اوسي افير. غادي نصايب ان فلوتي د ليغوم. شوفوا شعري غادي ندير ان باندويل اوسي. دابا نوريكم شنو هو الباندويل اللي كندير لشعري وغادي نديرو ان فلوتي د ليغوم باسكو تشهيت ان فلوتي د ليغوم. وصافي اتما معايا. الو Yeah, hello Emily, how are you doing today? I'm good, thank you. And you? Thank you. Yeah, but I need everything to be clean for tomorrow because I need to work on the inventory. Yes. So did you organize also the stuff downstairs? Okay. Did we receive something today? Oh, we did. The DDMLs and what else? Okay. No, don't put anything upstairs. Okay, everything the new stock needs to stay downstairs. Okay, because we for the inventory. دونك من قبل وانا جالسه خدامه ملي كما قلت لكم انا مشى لقيتو ما نعسش فينالمون غير تلقى في البيت. مي لي تري فاتيغي باسكو ما نعسش طوط لا نوي. مي جو بونس كو اليوم غادي قاد نعسو معايا اوسي. دونك كيما قلت لكم الصباح انا خدامه درت نضرب باسكو هاد اليامات جو ترافاي بوكو سور لوردي ويعني بداو كيعياو اي سورتو كو جي ريبري ان تو بتي بو واحد لا بارتي صغيره من الخدمه اللي كندير اوسي بور كلينيك. دونك جو ترافاي بزاف في البيسي ودابا جلست جو دوا فير دي ابل. عندي اون كونفيرونس كول مع لا تيم ديالي اللي خدامه معايا. غادي نعيط ليهم نهضر معاهم ومن بعد عندي دي بتي تريك ا ريغلي سور لوردي و فوالا. نط عييت طبخت. غادي ندير ليا ان بوتي بان دويل كان الوغ جوتيليز هادي. جوتيليز هادي الويل دو موطارد. هادي سي انا اي سوير باي ات. جو تروف كو سي اون ويل كي ميراكولوز و كنخلطها بالويل دو ريسان زيت الخروع وشي مرات كتزيد الويل دو شونفر اللي هي ويل دو كانابيس. هي ماني ما كنديرهاش ديما حيتاش كتعطيني بزاف الفوليوم لشعري وصافي ولا كيطلع لي الدم شعري هكايا كاع من الفوق. دونك غناخذ دابا الويل دو موطارد ويل دو ريسان غنديرهم غندير في لي غاسين وغادي ناخذ ان ماسك واقيلا عندي في الحمام وغادي نديرو في لي بوينت. ما غاديش نوريكم لو ماسك اللي غادي ندير لحقاش ستي توند. الوغ حنا الكوزينه دونك غادي ندير حيتاش كندير دي بار ايغال. كندير معلقه ديال ولا 2 معالق ديال ويل دو موطارد مع معلقه كندير ديما 2 دوز موطارد و 1 دوز غيسان. المهم دابا غادي ندير بحال هكا 2 معالق كبار انا ديال الموطارد مع معلقه صغيره معلقه كبيره دوكو ديال الغيسان. بون شحال من مره كنزيد دوطخ زويليتو ولكن مازال كنتيستيهم مازال كنتيستي دوطخ فورمول وان شاء الله فاش نكون متاكده من داك الخليط غادي نوريه لكم. مي بور لانستون زعما الخليط اللي متاكده منه هو سوا هاد لي دو زويل سوا لي 3
هذا شونفر او موطارد ان شاء الله دابا نبارطاجي معكم. مي الصراحه هاد الوصفه هادي غير هاد الجوج راهم قادين لكم الغرض، وراه نتوما شفتوا الفرق في شعري وكتشوفوا ديما بلي راه كيطوال. نتوما اللي كتقولوا لي نهيله شعرك طوال حيت انا جو مي رون با كونط. دونك نتوما فاش كتشوفوا في لي ستوري في انستغرام وداكشي vous me faites remarquer que mes cheveux toilent ou vraiment c'est grâce à ça. زعما ما كنديرش شي حاجه اخرى. قلت لكم مره كنزيد دي زويل اسونسيال و دوطخ زويل، مي اللي دابا انايا سيغ منه هو هذا الخليط هذا. بون كيجي بحال هكا. جو فو كاش با كو ريحته شويه مجهده حيت ريحه الموطارد، ولكن صافا سا باس. اي فوالا سكو سا دون. درت لو بان ديال الشعري ودرت لو ماسك. دابا لبست اون بتيت توني دو سبور باش غادي ندير ما سيونس دو سبور. كيما كتشوفوا عندي لا نوتيفيكاسيون ديال Noëlla, nous avons rendez-vous dans 15 minutes. Es-tu prête? Donc oui, je suis prête. Je vais attaquer ma séance de sport. Comme ça fait d'abord une semaine et demie, 2 semaines. Ben, j'ai commencé à faire du sport avec une application. Je vais vous la montrer. C'est pas un partenariat. Avec un coach personnalisé. Donc, Hayadi. Fitaya. Hakadaira. Et du coup, une séance de 1 heure. كل مرة 30 minutes, 1 heure ou 45 minutes. Ça dépend de l'intensité à chaque fois de la séance. Quand je fais sport, ça se passe super bien. Parce que quand je de l'effort en journée, quand je une séance assez basique ou là j'ai pris la douche. J'ai pris la douche. J'ai appliqué un masque. À la maison. Du coup, j'ai un peu oublié la skincare d'Ali. J'ai un peu oublié un peu ma peau. Un masque, du coup j'ai choisi le masque Gloria. Il est purifiant, il est anti-imperfection, il est en même temps rééquilibrant. Il est génial. Moi inchallah غندير un masque hydratant دابا نوريه لكم. Et d'abord بدمان le masque يدير خدمته. غادي ندخلو كوزينه. On va préparer le velouté de légumes. هانتوما غتشوفوا c'est une soupe qui est très bonne, vraiment très bonne, surtout pour الناس اللي ما يجيش لهم ياكلوا الخضره. الناس اللي باغيين يطيحوا الوزن aussi. Elle est très bonne و très healthy. ما كاينش plus healthy que ça. غادي نوريها لكم. يلا نمشيو كوزينه. الوغ انا وجدت لي فيجيز ديالي وكنتفرج في اللايف ديال ندى ورباب. غادي نوقف اللايف غابيدمون غير باش نهضر معكم ما تسمعوش اون باك جراوند. دونك فوالا هنا وجدت الخضيره ديالي اللي غادي ندير في لا سوب. دونك خديت بورويا، جوج دراس ديال الثومه، بروكولي. انا عرفتو البروكولي عندي ضروري في كاع لي بلا، لا كورجيت، كاروت. اي غادي ندير على حساب خصني نقطع البطاطا، نشوف سوا بطاطا وحده سوا جوج، على حساب غادي نشوف شحال غادي يجيني. وغادي نديرو دوكو غادي نحط هادشي كامل في الكاسرونه. الوغ انا درت كاع مي ليغوم هنايا. فينالمون درت جوج بطاطات لحقاش درت الخضره شويه كثيره. دونك دابا غادي نزيد معلقه ديال الزيت البلديه ولا ويل دوليف اكسترا فيرج، معلقه كبيره. زدتها لحقاش اكدات عليا لا نوتريسيونيست ديالي انني ناخذ دو بون غرا ونحيد داكشي الزبده وداكشي. دونك جو كوزين على l'huile d'olive وكنزيد معلقه ا شاك فوا باسكو اكدت لي على لي ليبيد. قالت لي خدي لي بون ليبيد يعني توسكي افوكا ويل d'olive اكسيتيرا. ودابا غادي نزيدو لي زيبيس. الوغ بور لي زيبيس درت معلقه كبيره ديال الملحه، معلقه كبيره ديال البزار وصافي وشويه ديال السكينجبير شويه. مي ابري نتوما ديروا على حسب الذوق ديالكم. انا ما درتش معلقه كبيره كامله، درت المهم درت داكشي ابروكسيماتيف. ابري لا جاتني مسوسه غادي نزيد شي شويه. مي ما تكثروش الملحه بزاف باسكو الملحه كدير لا ريتونسيون دو. وبيان سور نتوما فو دوسي على حسب القياس ديال لي ليغوم. انا درت بزاف ديال لي ليغوم على قياس واحد باش نقول لكم واحد 4 ايام ولا 3 ايام ديال لا سوب، وغنشرب منها ان شاء الله انا ومهدي. دونك فوالا دابا غادي نزيد عليها الماء ونخليها طيب على خاطرها. ابري جو في روتيري لي ليغوم وغادي نطحنهم وغادي نزيد فيهم معلقه كبيره ديال الفرomage. الفرomage بحال كيري وداكشي. دونك وابري غادي نطحن لو تو غيعطيني مون فولوتي فريمون ساهل. نتوما تقدروا تزيدوا لا كريم فريش اوسي، تقدروا تزيدوا فيها حليبه على حسب الذوق ديالكم. انا ما نزيدش لا كريم فريش حيت راكم عارفين جو سوي دون اون اوبتيك بير دو بوا. لكن عندي واحد لو فرomage بريسي اللي ما فيهش لي كالوري اللي هو اللي غادي نزيد باش يعطيني داك لو كوتي اونكتويو ديال لا سوب. بيدمان لا سوب ديالي طيب. جي بريباري ما سالاد اي جو سوي اون لين افيك البانكا. هاد البانكا هادي الله يرحم الوالدين ما ديروش عندها حيتاش عامره مشاكل. صافي من نهار حليت كونط عندهم وانا غير في المشاكل غارقه مشاكل معاهم. كل ساعه كيخرجوا لي ان تروك بيزار. دونك غادي اصلا نكلوتوري الكونط معاهم. داكشي علاش راني معاهم في التليفون. مي وي مشاكل مع البانكا.
comme je vous disais, قضيت la salade. Donc le programme ديالي اللي عطاني لا دييتيسيان خصني ضروري ناكل une salade avec des protéines. Donc la salade اللي كندير هي هذه، كندير فيها كاع داكشي اللي عندي في الدار. دونك اليوم درت الخس، بروكولي، افوكا، شويه ديال لا دانت فومي، طوماط سيريز، مايس اي لي كروطون وصافي. هادشي اللي كاين. درت الخضره اللي عندي في الدار، تقدر ديال الكونكومبر، موالفه كندير الكونكومبر اوسي، خيزو مابقاش كندير حتى سميدي الا با كيبغي ياكل معايا شلاضه. اي نورمالمون كندير السومون فومي فيو كو عاوتاني سميدي ما يجيش عليه السومون فومي، فجي شونجي لو سومون بلا دانت فومي. دونك فوالا ابري غندير لها غير معلقه ديال زيت البلديه، معلقه الحامض، مليحه شويه وبزير، ولي بريت ا ديغوستي. ها هذا ميديفار بوبي كتحلون عليه. هاي غادي تحلون عليه انا دابا. وي الوغ بور الفطور مهدي حريره، انا فلوتي. غادي نتبع التعليمات ديال الطبيبه. دونك غادي نبدا بغلوسيد ومن بعد غنتبع بروتين اي فيبر. غادي نمشي نجيب لي بروتين ديالي بلاتي. هنا جبتهم. دونك ها هما دو لي بروتين ديالي. قالت لي في لا كونتيتي ديالي بحال غديري نص غدا ولا نص غوبا. دونك هنايا عبرتها، درت لا كونتيتي اللي كندير نورمالمون في ان غوبا، خديت النص درتو هنا. سي دو بلون دو بولي بلي زيبيس فوق المقله، غيان دو بلو سامبل. لا سالاد. وقالت لي تقدري الا تشهيتي بريوات تاكلي وحده، الا تشهيتي باستيات تاكلي وحده، الا تشهيتي شباكيه خدي وحده كبيره ولا جوج صغار اكسيتيرا. دونك انا اليوم شنو تشهيت هادي. دونك خديت النص، ما خديتهاش كامله، انا خد النص. اي فوالا. دونك غادي نبدا دابا بلي غلوسيد، يعني غادي نبدا بهادي وغادي نبدا بلا سوب، ومن بعد غادي نتسنى نص ساعه حتى لساعه عاد ابخي ناكل هذا وهذا. اي بيان سور با دو جو دو فروي كو دو لو اولا دو تي سون سكر. اليوم بوبي توحشات مهدي تقسلات حداها بحال هكا وجالسه كتحكحك وجهها عليه. صافي نطي بوبيتو كنا صورفه كتحشم. كتحشمي يلا تكسلي. اي سينو حنايا في الفطور كنتفرجوا في ياقوت وعنبر. قولوا لنا في لي كومونتير شنو هما المسلسلات اللي تبعتوا في رمضان هذا. لا ساميغوس دو جور ابري. شي يومين يومين ابري. دونك يومين من بعد نكمل لكم هذا الفلوق هذا. فين جينا مع 5 الصباح فهمتي. يعني اش نقول لكم، الكونفينمون تيحمق شي شويه. لا قلنا نخرجوا دابا 5 دو ماتان حيت بعدا اولا ما فيناش الناس، وثانيا قلنا نخرجوا غتكون سيغمون الدنيا خاويه. دونك با دو ريسك دو كونتاميناسيون ني كوا كو سوا. دونك خرجنا افريرو، خرجنا وصافي. جينا لواحد البارك هنايا خاوي، شويه ديال الطبيعه، عامر انا كنسميهم الجنود. اش كيجلسوا كاش كيجيو عندك كيوقفوا واحد الوقفه لا والله العالم. المهم بتيت ابديت على داكشي اللي وقع لي دو ديرني جور. انا رجعت خدمه. مي سينون دي نوفيل على لابارتمون اللي بديناكم ليه، لو دوزيام اللي فيه لا كوزين اوفيرت اللي كنتو شفتو تو سامبلومون. هذاك ما كنتش عليكم، انا كنت كنتي سطاني هذاك واعر فريمون واعر. لي فينيسيون فيه مفرقين، كتحس باللي فهمتي كاليتي داكشي. حنا اللي الفوق يعني ما كاينش تفرق عندنا راسنا فهمتي. هنايا راه داكشي بالبوا اون بليس بنادم فهمتي كنبقاو كندقوا على بنادم بالشطابات والكراطات. اخويا دابا داكشي ان شاء الله ما غاديش يبقى. بون مازال ما كونفيرميناش، مازال ما سنينا مع خونا، مي داكشي غادي مزيان يعني تفاهمنا معاه. وداكشي مازال غادي نعاودو نديرو اون اوتر فيزيت، اون ديرنيير فيزيت ان شاء الله باذن الله. الا كان داكشي كلشي مزيان راه غادي نسينيو وصافي. ديك الساعه حياه جديده عاوتاني، افونتور جديده، وديك الساعه دي نوفو فلوك جداد العباد ديك الساعه. وبعدا تكون عندك كوزينه كبيره. انا الصراحه كاينه. انا جيتي ان بو كونتر لا كوزين اوفيرت، لحقاش عرفتوا حنا المغاربه كنبغيو نطيبوا كنبغيو هذا وكنبغيو كوزينه تكون مجموعه. لا ولكن فريمون ولكن فريمون الدار فهمتي يعني دار زوينه. سي اسي لوكسيو. داكشي اللي عجبنا فهمتي. ما تسمعوش لوكسيو تحب لكم داكشي مخلصينه بزبال وفهمتي غتكون فواحد البلاصه بعيده. لا هذا الكارتي اللي حنا فيه. انا شوازي اننا الجنود تيخرجوا. انا شوازي نخرجوا شويه على المدينه اليوم وصافي. هادشي اللي كاين. المهم غادي تشوفوا معنا داكشي ان شاء الله، وقولنا في لي كومونتير كيفاش جاكم داكشي. المهم بغيف هادشي اللي كاين. غنديروا دي بلوك ديال الغياب ان شاء الله. زعما غيجيو دي بلوك ان شاء الله زوينين. جي ات
ودابا سخن الحال في مونريال اوسي. سخن الحال، ما تسمعوش سخن الحال راه سخن الحال. بارك دابا كازين بالبرد. احنا كازين بالبرد الله يخليك. ندوزو لداك السونتيي والله العظيم. انتما شوفوا حنا دابا حنا فين. شوف ندوزو ليه. المهم هاد اللاك هذا واخا راه نشف ولا ما عرفتش. المهم لي زاميغوس بان ليا كثرنا عليكم طولنا عليكم في هذا الفلوق هذا. هادشي اللي كاين بوغ هذا الفلوق. ان شاء الله تسناونا في فلوقات جداد. هادشي اللي كاين. تهلاو ليا في ريوسكم.